كيفاش حنا المغاربه غادي نتشفاو في خوتنا جيراننا حبابنا خوتنا في الدين خوتنا في اللهجه خوتنا في الحداده جيراننا كلشي ونتشفاو فيكم؟ حاشا لله حاشا لله ونتشفاو في خوتنا حاشا لله. هانتوما خوتي تلاقيت واحد الجزائري قال لي خصني تصور مع الدرابو، قلت له انا قلت له بالعاني علاش زعما تصور مع الدرابو؟ قال لي فرحان. فرحان من قلبي خويا والله العظيم بصحتكم، وان شاء الله ديروا حاجه في المونديال ان شاء الله يا ربي. يعني فرحتي كاي مغربي؟ مي بيان سور بيان سور حنا غير فرونتيير، حنا مهرن ومغرب غير كيف رانا غير فرونتيير. كنا خوت وكنا الله يحفظك خويا، ديما مغرب ديما المغرب وديما الجزائر. تحيه المغرب خويا، تحيه المغرب العرايس. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ما غاديش ندخل بداك النشاط وداك الانرجي اللي كندخل بها ديما، لان اخوتي البارح طاحت الطياره فيها 250 والزياده ديال الناس اللي ماتوا، ديال العسكر الجزائري اللي ماتوا. وحنا كمغاربه وابناء المملكه المغربيه الشريفه من طنجه حتى للقبيره كنقدموا التعازي ديالنا للشعب الجزائري، لانكم نتوما خوتنا وحبابنا وصحابنا وجيراننا وخوتنا في الدين وفي اللهجه وفي كل شيء. تنقدموا لكم التعازي من القلب الى القلب، وكنقدموا التعازي لجميع الاسر المنكوبه، الاسر اللي خسرت فلذات كبدها في عمر الزهور 18 حتى 20 ماكسيموم، عندهم 24 عام كبير فيهم. فلهذا كنقدموا تعازي كبيره من الشعب المغربي تيقدمها للشعب الجزائري، لانكم نتوما كما قلت خوتنا وحبابنا، وحنا معاكم في السراء والضراء. هذا ميساج من عند مغربي عايش في فرنسا، تنقول لكم حنا مغاربه ما كنتشفاوش فيكم، حنا مغاربه ما نتشفاوش فيكم، حاشا واش نتشفاو فيكم. اي مغربي حر مسلم حر مغربي حر ديال بصح ما غاديش يتشفى فيكم. اي مغربي حر من طنجه حتى للقويره ما غاديش يتشفى فيكم خوتي. فلهذا ما تنساقوش اخوتنا، ما تنساقوش وراء داك التعليقات ديال المندسين، سواء من الجزائر اللي كيقول انا جزائري اللي كيقول انا مغربي. هذوك ماشي جزائريين او مغاربه احرار، حاشا واش يكونوا هذوك مغاربه احرار ولا جزائر احرار اللي تيقول لك الى جهنم وبئس المصير، والاخرين تيسبهم يا ولاد السوادة ولاد فعله ولا ولاد تركه. راه هذه الفتنه هذه عينا منها اخوتي، راه خصنا نفيقوا. الشعب الجزائري والشعب المغربي الحر خاصنا نفيقوا، حديو راسنا. راه كاين مندسين اللي كيبغيو يديروا فتنه، سيرتو في هذا المومو هذا كيستغلوا اي فرصه ما بين المغرب والجزائر، كيبغيو يشعلوا العافيه، كيستغلوا اي فرصه باش يشعلوا العافيه بين الشعبين. فلذا حنا خصنا نكونوا واعيين وفايقين. وحديو راسكم بعد الفيديوهات اللي كيقولوا وطنيين جزائريين، بعد الفيديوهات كيدعيو للفتنه، بعد الفيديوهات سواء من المغاربه وسواء من الجزائر كيدعيو للفتنه. كتشوف كيفاش كيهضروا السلامه يا ربي، السم تيقطروه ما كنستني حتى واحد، سواء كيقول انا مغربي وانا جزائري، راه ماشي مغاربه وماشي جزائر احرار، لان حاشا واش نتشفاو في خوتنا. راه كيموتوا اليهود، كيموتوا الكفار في سوق الطائره، وكيبقاو فينا محارك خوتنا مسلمين كفار كطيح بهم الطياره في شي بلاد، كيبقاو فينا وكتجينا كتحس بقلبك مريض بداك اللقطه اللي شتي ولا بداك الناس اللي ماتت وما كتبغيش، لانك شي انساني يا صاحبي، انسان قبل ما يكون ديني انساني. هذاك شعور انساني، مع ذلك كنتي عندك شعور حيوان وتيحس، حيوان وتيحس بخوه، حيوان تيبقى فيه الحال يشوف خاه ميت. شعور انساني مع الانسانيه جمعاء، بلا ما نشوفوا الدين والعرق والدوله، وهذه راه شعور انسان. تشوف شي طياره طاحت ولا شي ناس ماتوا في شي موته خايبه، راه يبقى فيك الحال اخوتي، راه يبقى فيك الحال. كيفاش حنا المغاربه غادي نتشفاو في خوتنا جيراننا حبابنا خوتنا في الدين خوتنا في اللهجه خوتنا في الحداده جيراننا كلشي ونتشفاو فيكم؟ حاشا لله ونتشفاو في خوتنا، حاشا لله. راه الكثير من الفتنه طرحت هاد اليومين هذه في الفيسبوك وفي المواقع الاجتماعيه كامله، كثير من الفتنه خوتي. عرفتي الناس سبحان الله العظيم ما كيخافوش يموتوا، كيخلقوا الفتنه ما بين شعبين شقيقين، حكومات بيناتهم يضربوا بيناتهم. حنا خاطينا حكومات يضربوا بيناتهم، حنا الشعب خوت وحباب وصحاب. والله بقى فيا الحال جاو عندي شي جزائريين جاو عندي يهضروا معايا في الميساجر، كيقول لك شوف خوتنا المغاربه شنو كيقولوا فينا، شوف خوتنا المغاربه كيتشفاو فينا. تقول لهم حاشا واش يكونوا هادو مغاربه، حاشا واش يكونوا مغاربه احرار، لان المغاربه احرار والله العظيم الى المغربي الحر قلبه ابيض، لان المغرب بلد العلم والعلماء وبلد الشرفاء العلويين والشرفاء الادالسه، والشجره جايه من امنا فاطمه رضي الله عنها. فلهذا خوتي المغاربه الحرار اللي بحالي وبزاف ديال المغاربه الحرار ما عمرهم يتشفاو في خوتهم الجزائريين، ما عمرهم يتشفاو فيكم.
تقدروا نتشفاو فيكم في كره، في هادي، في شي حاجه ديال الضحك، شي حاجه ديال اللعب، وي، ولكن الموت لا ما تشفاوش. كره وداكشي كتوقع كنديروا شويه ديال نشدوا فيكم وتشدوا فينا، نضحكوا عليكم وتضحكوا علينا، اما في الموت هكا خوتي لا، حاشا حاشا. فانا كمغربي كنعلن من هذا المنبر هذا وتنقول لكم معاكم قلبا وقالبا، وتحيه للشهداء اللي ماتوا، وان شاء الله في الجنه ان شاء الله، والله يصبر عائلتهم بسبب هذه الفاجعه. غادي يكونوا ارامل، غيكونوا يتامى، غادي يكون بزاف ديال الحوايج. الله يحسن العوان ديال داك العائلات، لان الدراري صغار ماتوا مساكن، ما شافوا ما تشوفوا. الله يحسن العوان ديالهم. وحنايا مغاربه من طنجه حتى للقويره تنعزيوكم خوتي، وما عمرنا نتشفاو فيكم، وتنبغيوكم بزاف لانكم خوتنا وحبابنا. داكشي اللي تيجمعنا اكثر من اللي كيفرقنا، كما كنقول ديما خاوه ماشي عداوه. فلهذا ميساج خوتي خواتاتي المغاربه والجزائريين، اي منشور شفتو كيدعي الفتنه خاصو يتسينيالا، خاصو يتسوبريما، خاصنا نكونوا يد وحده كاملين في لي كومونتير ضد داك المنشور هذاك، لان المغاربه والجزائريين ماشي هكا. حاشا واش المغربي يتشفى في الجزائري او الجزائري يتشفى في خوه المغربي. حنا الشعب رانا خاوه، وحنا في الغربه هنايا تنعيشوا بحال خوت حباب صحاب، ما عندناش الاشكال لا مع جزائري ولا مع تونسي ولا والو، كنا خوت وحباب. فلهذا نحاولوا نجمعوا ما نفرقوش، ما نخليوش الاعداء يستغلوا بحال الظروف القاهره ويفرقوا ما بين الشعبين. حنا خاطينا بالسياسه، الحكومات بيناتهم يضربوا بيناتهم ماشي شغلنا، ولكن الشعب خاوه ماشي عداوه. وماشي اي شي واحد حط شي منشور تجمعوا كلشي المغاربه في سله وحده، ولا اي جزائري حط منشور تجمعوا الجزائريين كاملين في سله وحده. لا، الحمد لله كنعرفوا الجزائريين مزيان وهما تيعرفونا مزيان. خاوه ماشي عداوه. فلهذا نحاولوا نجمعوا ماشي نفرقوا. ومن هذا المنبر هذا تنقول تحياتي لكل جزائري حر وجزائرية حرة، وتحياتي لكل مغربي حر ومغربية حرة، وخاوة ماشي عداوة. وفي الختام أعزي العائلات الضحايا، الله يرحم داك الوليدات، الله يرحمهم ويسع عليهم، الله يجعل مثواهم الجنة إن شاء الله. وحنا المغاربة راه ما كنتشفاوش فيكم كما قلت، ما عمرنا نشفاو فيكم لأنكم خوتنا وحبابنا وصحابنا. تحياتي لكم خوتي خواتاتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.